السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. أحلى شي يكون عنا وصفات شوربة متنوعة تدفينا وتعطينا شعور حلو، بنفس الوقت تكون سهلة كتير وما تكون صعبة. اليوم جمعت لكم بهيدا الفيديو 4 وصفات لشوربة كتير سهلين وكتير لذيذين. حنعمل شوربة النجوم بكرات اللحم من الشوربات المفضلة عندي، كتير سهلة. حنعمل شوربة الدجاج مع الخضار بالشعرية، بسيطة وطيبة كتير ومغذية. وحنعمل كمان شوربة الذرة من دون كريمة بقوام كتير حلو، طعم كتير طيب وطريقة جدا سهلة. واخر شوربة حنعملها هي شوربة العدس بالسلق مع الحامض، شوربة تقليدية طيبة كتير وسهلة بنفس الوقت. احضروا الفيديو للأخير حتى تحصلوا على كل الملاحظات اللي بتخلي الشوربة معنا تطلع أطيب بطريقة سهلة وبوقت قليل. وإذا منكم مشتركين بالقناة بعد وحابين تحصلوا على وصفات سهلة ومجربة وأفكار جديدة بالمطبخ، ما عليكم إلا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. بصندوق الوصف أسفل الفيديو حأكتب الدقيقة اللي ببلش فيها كل نوع شوربة حتى دغري تحصلوا على النوع اللي بدكن إياه. نبدأ بشوربة النجوم بكرات اللحم. بيلزمنا 250 جرام لحمة مفرومة، بدنا نكورها لكرات صغيرة، لازم يكون الكرات صغار مش كبار. منقليهم بشوية زيت حتى يتحمروا عنا ويستووا. النار لازم تكون قوية حتى متطلع اللحمة ميتها كتير، بدنا اياهم يتحمروا ومنقلبهم على الجهة التانية حتى يستووا بشكل كامل. بس يستووا عنا بدنا نبهرهم، عم بهرهم هون ب7 بهارات، وبدي رش عليهم رشة ملح كمان، وهيك بيكونوا خلصوا. بطفي النار عليهم وبخليهم على جنب. خلوا اللحم ياخد شوية لون بالتحمير لأنه بخف لونه بعدين بس بنحطه جوا الشوربة. نغلي 5 أكواب من المي، وعليهم بدي أضيف 3 ملاعق كبار معجون طماطم، كان موجود ملعقة حطيت التانية وهيدي التالتة كمان. ما منضيف أكتر لأنه بدها تتقل معنا بعدين بس نحط المعكرونة جواتها، منضيف بعد ما تستوي المعكرونة. عم ضيف هون مكعب مرق خضار ورشة 7 بهارات، ومنملح حسب الرغبة. وهلأ صرنا جاهزين حتى نضيف المعكرونة. عندي نصف كوب من معكرونة النجوم، بتكون بستاند المعكرونة، بتكون كتير صغيرة بهيدا الشكل. بدها 8 دقايق تقريبا حتى تستوي، ولازم نضلنا عم نحركها لأنه بتعلق من تحت. بس تستوي بتبطل عم تعلق من تحت. منضيفها ومنضلنا نحرك باستمرار لحتى تنضج بالكامل. طبعا ما منضلنا نحرك كل الوقت، بس كل فترة منحرك شوي وبنتركها، بنرجع بنتأكد انه منا ملزقة. وهيدي بعد ما استوت عنا، شايفين شكلها كيف. وهلأ بعدين بعد ما تكون استوت فيكم تضيفوا انتو اذا بدكم معجون طماطم وتكثفوا اللزوم تاع الشوربة اللي عندكم. اخر خطوة منضيف كرات اللحم، نتركها دقيقة واحدة بس مع الشوربة حتى تاخد حرارة وترجع تسخن عنا. منطفي النار وبتصير جاهزة للتقديم. ما منخلي اللحم يضل وقت طويل لانه هو استوى عنا وما في داعي انه يضل. وهيك بتكون جاهزة للتقديم، كتير سهلة وجدا لذيذة. واللي ما متوفر عنده نوع المعكرونة هيدا وعباله يعمل هيدي الوصفة، فيه يستبدلها بأي نوع معكرونة صغير متوفر عنده أو بالشعيرية. هيك بنكون خلصنا أول وصفة، إن شاء الله تكون عجبتكم. بتمنى منكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. وهلأ الشوربة التانية، شوربة الدجاج مع الخضار بالشعرية. مندوب شوية زبدة ومنضيف عليها بصلة مفرومة، بدنا نقليها حتى تدبل عنا وتاخد شوية لون. منضيف على البصل حصين توم مهروس ومنقليهم كمان شوي. بس يتقلوا بدنا نضيف عليهم 500 جرام صدر دجاج مسحب مقطع لمكعبات صغيرة. على نار قوية منخلي الدجاج ياخد اللون الأبيض عنا، ما في داعي نسويه على الآخر لأنه حيستوي بعدين. بدنا نضيف عليهم 400 جرام بازلاء وجزر، هو كيس وزنه 400 جرام جاهز ومفرز، وحبة بطاطا مقطعة لمكعبات صغيرة. البازلاء والجزر بيطلعوا كوبين ونص في حال ما كان موجود عندكم كيس مكتوب عليه الوزن. بدنا نضيف عليهم ملعقة صغيرة كاري، ربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، وربع ملعقة صغيرة زنجبيل بودرة، ملعقة صغيرة بودرة مرق الدجاج، فيكم مكعب مرق دجاج كمان، وملح حسب الرغبة. بهذه المقادير ما بتطلع بهاراتها للشوربة قوية مشان ما يطغوا على المكونات التانية. انتو إذا بتحبوا تزيدوا ساعتها بتتذوقوا بتزيدوا على حسب الرغبة. منضيف 6 أكواب ل8 أكواب من المي حتى تغمر كل المكونات،
نتركها لتغلي لمدة 30 دقيقة أو حتى تستوي عنا المكونات وتصير طرية الخضار. وهيك استوت عنا كل المكونات وصارت جاهزة الشوربة لأنه نضيف لها الشعيرية. هلا بدنا نضيف كوب من الشعيرية، بنضيفه بآخر مرحلة، ما بنضيفه أول شي لأنه الشعيرية بس بدها 3 دقايق ل4 دقايق حتى تنسلق وتصير جاهزة عنا. النار بدها تكون قوية، بنخلي الشعيرية تنسلق وتصير جاهزة. بعد ما تنسلق الشعيرية بدنا نضيف عليهم 3 ملاعق كبار من البقدونس المفروم ناعم، نخلطهم منيح ومنطفي النار. بهذه المرحلة من الضوء منعدل أي بهار أو أي ملح أو أي مكون عبالنا نضيفه ونعدل عليه تتعدل قبل التقديم. وهيك صارت جاهزة للتقديم، تتقدم هي وسخنة. كتير خفيفة وبسيطة هيدي الشوربة، ونكهتها هيك خفيفة كتير مريحة وبتدفي، وبنصحكن تجربوها. إن شاء الله تكون عجبتكن هيدي الوصفة، وإذا جربتوها ما تنسوا تعطوني رأيكم فيها بالتعليقات. وثالث شوربة هي شوربة الذرة من دون كريمة. بيلزملنا ملعقتين كبار مليانين من الطحين، 3 ملاعق كبار زبدة، مكعبين مرق دجاج، نص ملعقة صغيرة توم بودرة، ربع ملعقة صغيرة كركم، وربع ملعقة صغيرة كاري، 4 أكواب مي سخنة. إذا عندكم مرق دجاج ساخن تستغنوا عن المي، تستغنوا عن مكعبات المرق. بدنا بصلة مفرومة ناعم، علبة ذرة وزنها 340 جرام، وكوب من الحليب السائل. مندوب الزبدة ومنضيف عليها البصل ومنقليه حتى يدبل عنا وياخد شوية لون. منضيف عليه الطحين ومنحرك بسرعة حتى ياخد الطحين عنا كمان شوية لون. النار هون ما بدها تكون كتير قوية، بدها تكون من هادية لوسط، بعدين منقويها بالمرحلة اللي بعدها. وهلأ بعد ما قلينا الطحين بدنا نضيف المي، ما منضيفها دفعة واحدة، منضيفها شوي شوي حتى نتخلص من كل التكتلات. أول شي ببين علينا أنه مبلشوا يكتلوا، بس مع التحريك القوي دغري ببلشوا يروحوا. فينا كمان نستعمل الويسك الخفاقة اليدوية. أول ما يبلشوا يروحوا عنا التكتلات فينا نقوي النار ومنضيف كمية المي كاملة. بس نتأكد أنه بطل عنا أي تكتلات فينا ننتقل للمرحلة الثانية. مثل ما شايفين هون عم بحرك ومن جوا ما في اي تكتلات للطحين، في بس البصل بيكون واضح علينا. وهلأ حضيف مكعبين المرق اللي عندي، منضيف عليهم البهارات. واجمالا مع مكعبين مرق دجاج اللي عم نستعملهم ما بنحتاج نضيف ملح، بس على التذوق اذا حبيتوا تضيفوا بتضيفوا. وهلأ بنتركها تغلي شوي حتى تشتد شوي عنا المرقة. ما بدنا اياها نحنا كثيفة، بدنا اياها تضلها سائلة بس يكون قوامها ملموم على بعضه اكتر. وهلأ منضيف كوب الحليب ومنكمل خلط ونخليها على النار كمان تغلي شوي. وهلأ صار فينا نضيف الذرة، منضيفها ومنتركها حتى تغلي مع الشوربة 5 دقايق، تاخد النكهة وبتصير شوربة بالقوام المطلوب. وإذا بدكن إياها أكثف بتخففوا شوية مي، بس هيك قوامها ممتاز، لا كتير تقيل ولا كتير خفيف. هيك بنكون خلصنا وصفتنا. آخر شي كمان فيكن تزينوها بالبقدونس، كتير بيعطيها شكل وطعم حلو. فعلا وصفة شوربة كتير سهلة، أسهل من هيك ما في، بسيطة جدا وطعمها كتير طيب ولذيذ. بنصحكم تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. واخر شوربة عنا هي شوربة العدس بالصلق والحامض. بيلزملنا هون ربطة صلق وزنها كيلوغرام، طبعا فيها تكون اقل شوي اكتر شوي ما مشكلة. بدنا نقطعها كلياتها مع الضلوع، بس الضلوع بدنا نقطعهم ناعم، ما بنتركهم سمك. نغسلهم منيح حتى يصيروا جاهزين عنا. هلا بالطنجرة عنا 2 كوب عدس، فيكم تستعملوا اخضر فيكم تستعملوا بني. بدنا نغسل العدس ونصفيه ونضيفه على الطنجرة، بدنا نضيف عليه 12 كوب مي. طبعا فيكم تضيفوا مي اقل وترجعوا بعدين تزيدوا، بس دغري طالما نستعمل هيدي الكمية خليها تاخد نكهة العدس وينسلق العدس فيها. نترك العدس ليغلي لمدة 20 دقيقة او حتى ياخد من نصف استواء ل3/4 استواء بهيدا الشكل. هلأ منضيف عليه 4 حبات بطاطا مقطعين مكعبات صغيرة. وعلى البطاطا بدنا نضيف الصلق اللي قطعناه، منضيفه بالتدريج، وهو مجرد ما يتعرض للحرارة شوي حيبلش يزم بالحجم، حنقدر نضيف كمان الكمية الباقية.
منضيف شوي منحركهم مع بعضهم، نرجع منضيف الباقي. سلقت العدس بالبداية لحاله بعدين البطاطا والسلق، لأنه كل مكون له وقت لينسلق فيه بشكل خاص، ما بدنا السلق والبطاطا يصيروا كتير مهتريين مع العدس. بس نضيف كمية السلق كلياتها منحركهم منيح، كمان منرجع نغطي عليهم ونتركهم على نار متوسطة لمدة 20 دقيقة أو حتى تستوي البطاطا عنا بشكل منيح. السلق إجمالا كمان ما بيطول، دغري بيستوي. بهيدا الوقت بدنا نحضر التقلية اللي بدنا نضيفها على الشوربة. عندي بصلتين مفرومين ناعم، نضيف عليهم زيت زيتون. شوربة ما بقلبها زيت أبدا، فهون منكتر شوي حتى نقلي المكونات. بدنا نقلي البصل حتى يدبل عنا وياخد شوية لون. بعد ما ياخد لون منضيف عليه 8 حصوص توم مهروس، بدنا نقليهم شوي. توم بضيف كتير نكهة طيبة، وكمان بس تيتقلى حتخف نكهته، كرمال هيك بدنا نكتر الحصوص ويكون كميتهم منيحة حتى يعطوا طعم طيب للشوربة. واخر شي باقت كزبرة مفرومة ناعم، منضيفها بالمرحلة الأخيرة. منقليهم شوي مع بعضهم، ما بدها دقيقة واحدة، ومنطفي النار عليها، وهيك بتصير جاهزة لنضيفها على الشوربة. هيك الشوربة شكلها بعد ما استوت المكونات كلياتها عنا. بنتأكد انه كله استوى وكله صار جاهز، ومنضيف التقلية بهيدي المرحلة، لأنه ما بدنا كمان التقلية نضيفها قبل بوقت كتير حتى يضل طعمها فريش. بدنا نضيف ملعقة صغيرة كمون، فيكم تضيفوا أكتر بس أنا ما بدي النكهة تطغى على المكونات التانية، فالكمون بكمية معتدلة والملح حسب الرغبة. وهلأ الطريقة لهيدي الشوربة كمان بأنه نضيف لها طحين. بدنا على جنب 3 ملاعق كبار مليانين من الطحين، منضيف لهم شوية مي يعني أقل من ربع كوب، نخلطهم منيح بالشوكة حتى يبطل عنا أي تكتلات. بناخد من الشوربة شوية زوم أو شوية مرق، منضيفه على مزيج الطحين والمي بالتدريج شوي شوي ومنحرك. هيك منكون عم نعدل الحرارة، ما منضيف الطحين فرد مرة على الساخن ويصير يكبتل. هيك منكون درجنا الحرارة، ساعتها بينضاف برياحة على الشوربة من دون ما يعمل تكتلات عنا. هيدي الخطوة هي من الطريقة التقليدية لهيدي الشوربة، وكمان كتير بتعطيها قوام حلو. آخر مرحلة بدنا نضيف عصير ليمون حامض من حبة لحبتين حسب الحاجة، ما تضيفون فرد دفعة، ضيفوا شوي وتضوقوا. وكمان فيكم ما تضيفوا هون، فيكم كل شخص يضيف بس يحط بكاسة خاصة فيه. وهيك شوربة العدس بالسلق صارت جاهزة عنا، طعمها كتير طيب وريحتها كتير حلوة. كتير بنصحكم تجربوها، فعلا بتعمل جو دافي حلو، مكوناتها مغذية وكتير طيبة. وهيك بنختم الفيديوهات اللي عنا. عملنا 4 وصفات شوربة كتير سهلين وكتير طيبين، متنوعين كمان بيناسبوا كل الأذواق. إن شاء الله يكونوا عجبوكم، بتمنى منكم تجربوهم واكتبوا لي بالتعليقات أي أكتر وحدة حبيتوها، وشو عبالكم كمان أنواع شوربة تانية تنعمل بالقناة. صحتين وهنا.